السلام عليكم خواتي خواتاتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتشوفوا في la vidéo تاعنا اليوم. نقول لكم مرحبا بكم في جولة جديدة باذن الله. كنا شفنا في الجولة في الجزء الاول منظمات بزاف شابين، وكنت وريت لكم المحل حتى يعني من الطريق كي كنت رايحة حتى الباب المحل متواجد في درقانه. كنا شفنا هاد المقتطفات من الجزء الاول بكل حاجة بالاسعار تاعها. اليوم باذن الله نكتشفوا حاجات جديدة في المحل تاني بالاسعار ديالها. اللي مازال ما شافش الجزء الاول نخليه له في اول تعليق مثبت. هنا بالضبط راني en face الاقامة الجامعية تاع درقانه، وهذا هو المحل، راهو en face الاقامة. هذا هو المحل، راكم تلقاو مسطالي كلش برا، واسمه magasin تواح، محل تواح. اللي ما يعرفوش يكتشفوا معايا في الفيديو تاعنا اليوم. وقلت لكم اللي مازال ما شافش الجزء الاول نخليه له في صندوق الوصف. يبيع des trucs des articles بزاف بزاف شابين، واي حاجة تشوفوها كما قلت لكم في المواقع التواصل الاجتماعي تلقاوها هنا في المحل. ونخليكم هذه porte-manger، porte-manger هذه 180000. عندنا هذه عصارة ولا عصارة تاع تشينا هذه؟ لا 180. هذه كيف كيف porte-manger 150. هذه تمشي ب électricité ولا دير هذه تشارجا، دير لها l'extrait داخل بالماء وطلق البخاره تاعها. l'extrait تاعها عندك؟ كاين. شحال هذه البخاره؟ دارت 150. 150 البخاره. هامليك تتشارجا، قالك تحطي ال liquide تاعك بالماء وتخليه يطلق الريحة. ثاني هذا l'article هذا اللي تنحي العظمة، هاولي تنحي العظمة تاع الزيتون ولا تاع الفاكهة. هذه ثاني كنا شفناها في الانترنت برك، ما شفتهاش في حوانت واحد اخرين. شحال دارت؟ شحال le prix؟ هذه دارت 35. 35. لا ثاني عندي هذا المنظم ثاني اللي تشلح الزيتون، اللي ينحوا الزيتون يحبوا يرقدوه. هذه تشلح الزيتون فوق، شوفوا فيها الصغيرة و la moyenne والكبيرة ما شاء الله. شحال دارت؟ 5000 برك. هاي لك 5000، ما تقعديش تشلحي هكا بالموس بالحاجة بالوحدة. voilà هكا سرنا باش تبان لكم مليح. voilà عندي ثاني les boîtes هكا 10000، كاين تاع 13000، كاين تاع 16000، كل وحده و la dimension تاعها. عندنا تاع الدلع هذه 25000، هاي لك 25000. واش عندنا ثاني؟ مغرف هذاك اللي كيلو بها هذه 95000. 95000. شوفوا الله يبارك، هادو هما كامل كل حاجة يحطها جديدة تلقاها في la page تاعهم. عندكم انستغرام ولا فيس؟ فيسبوك. فيسبوك. عندكمش انستغرام؟ واش انستغرام؟ فيسبوك magasin تواح. في انستغرام ما عندكمش؟ مازال ما درناش، بصح كاين voilà كاين une page ان شاء الله تلقاو كامل، parce que كاين الجمهور تاع انستغرام وحده وفيسبوك وحده. ان شاء الله كامل يجيبوا لكم جديد. وشنو هذا؟ هذه مراية شغل ورقة une feuille، قال لكم هي مراية فيها بزاف les motifs. هاي ليك هذه ما تكسر ما والو، تلصقوها وين حبيتو، couloir chambre وين حبيتو تلصق. شوفوا les motifs فيها في ال ovale، فيها هذا ال motif هنا. هاي ليك بعد هي باش تولي تبين عندها عفسه تمسحها، تجبدها وباك تنحها. تجبد voilà تجبدها باش تلصق وتولي miroir. هاي ليك راك تحلت على اللي منها. هذه ceinture للظهر حبل. d'accord. هاوليك حبل تاع سيليكون. شحال دار؟ 45000. 45000. هذيك المراية؟ 50000. 50000. 45000. هذا حبل تاع الظهر تشدي منا ومنا اللي ما يلحقش هكا تجيه سهلة، وكاين فيها plusieurs couleurs. هاي تاع تشينا كيما تاع 20000، هي حاجة شابه. voilà حاجة ثقيلة، يبينها ثقيلة. 110000. هذه ما تحولش؟ ما تحول ما والو. voilà هنا 10 شحال؟ 110000. 110000. 110000. هذه حاجة وثقيله على الاخرى. هذا تاع تشينا تخليهم، هذا تخليهم يدير 25000. 25000. هكا ماسك تاع العينين يدير 35000. هذا le rouleau. rouleau تاع ال potager، هذا ثاني كنا شفناه déjà في مواقع التواصل الاجتماعي داير حاله. le rouleau هذا شحال فيه؟ شحال فيه خويا؟ شحال فيه؟ شحال فيه؟ زوج مترات. زوج مترات. يدير 35000 والكبير تاعو 55. 35 والكبير 55. شحال فيه الكبير؟ 5. 5 مترات. شوف وال motif هذا واش فيه؟ كاين plusieurs motifs، فيه les motifs. عندنا ثاني حاجة تاع الباير، باش يفتح الباطيس. voilà ouvre-bouteille هاوليك، ولا علبة تكون تاع الزجاج فيها الغلاق تاعها يجيكم صعيب باش تفتحوه، فيه plusieurs dimensions، يدير 35000، 35000. voilà شوفوا هنا هاوليك. قولوا لي هادو ما كنتوش تحوسوا عليها. هذه كنا شفناها شحال ملي شفناها 120000. هذه شحال مختنصيه نخدمها بالكرتون وما تنجحش. شوفوا هاي لك مخدومة، هاي لك، هاي لك اللي تطبق الحوايج وتجيبوهم كامل سوا سوا 120000. هاي لك disponible عنده، فيها les couleurs، فيها les couleurs. هذا المنظم يجي تحت ال potager، اللي عنده toujours هذا le problème تاع السيفا، وين يجي السيفا هذاك تحت ال potager toujours يكون عندنا espace perdu. هذا المنظم يجي تحت ال potager يدير 210، 210000. voilà هاوليك فيه هكا تحطوه، وهدايا على حسب المساحة تاعكم يصغر ويطلع. لي toujours عنده le problème هذا l'espace perdu، هاوليك الحل تاعو. voilà 200. يكون عندك صباط صواغي ولا حابة تحافظي عليه ولا تخبيه في الخزانة ولا بلاصة وين تحافظي عليه، هاوليك la boîte تاعو، هاوليك la boîte تاعو دير قال لي 15000. voilà normalement قال لي 15000. هايليك هادي هكا تخبيه، راهو protégé ب la boîte هادي. voilà 15000 قلت لك. خدموا le couvert هذاك تاع climatiseur، couvert une pièce 25000. داخل يجي داخل هذاك voilà تاع الدار، فيه motif كيما يستعملوه في الشتاء ولا voilà كي تنيتوايي ولا باش ما يتغبرش، ما يدخلش فيه la poussière. هاوليك و la dimension كيفاش يجي؟ يجي standard هذا، standard هذا فيها هاي لي 88 31 20 سنتيمتر، هاي dimension ويجي standard. Voilà ها فيه ثاني les motifs، فيه هذا تاع القارص، هذه داخل تدخلي القارص تاعك. نعم voilà وتفرغي منه 3005، 3005 هذه. لا 35. وشنو 35000؟ 35000 انا قريت 35 باذن الله. ثاني هذا ما يتصدتش، ما يتصدتش. وتاع la clim شحال قلت لي؟ 25000. 25000 يدير 10000. Voilà هذا cintre فيه plusieurs positions، بدل لي les positions تاعو. Voilà يحب يجي هكا cintre ولا بالطول على حساب واش راح تعلقوا فيه. شحال هذا؟ 10000. 10. هذا وين تحب تحطيه، تزير وعلق. Voilà تزيري وتعلقي فيها مليح هنايا، يتزير في كاش. منظمات الله يبارك. كاين هذا تاع dalle de sol، هذا جوان تاع dalle de sol، كاين اللي حاب يخدم به décor. Dalle de sol ولا faïence ولا. شوفوا في الصالون كاش يجي شباب اللي يحب. هاولي شوفوا الصالون كاش يجي فيه شباب. هذا يتشمخ normal، يتسيقوا ما يتنحاش. Voilà شوفوا شحال شباب، شحال يجي يزيد النص في ال dalle de sol. شحال هكا؟ 35. شحال فيه؟ فيه واحد 10 متر. 10 متر. واش عندك ثاني؟ تاع الماطله تاع النيلو، هذا النيلو تاع الماطله. تاع الماطله الباش هذايا. كاين كامل les dimensions، une place et demie هذا. كاع بلاصة ونص. بلاصة ونص، اللي عندك بلاصة ونص. شحال دار؟ هذا 25000. 25000. وشنو هذه؟ تجي في البيدو تاع 5. عبز بومبا. D'accord، تجي في البيدون تاع 5. صحيح. تاع سعيدة en cas. اللي يحب يشري ما يشريش fardeau تاع الماء تاع قرع، يشري بيدونه وماشي à chaque fois يفرغ ولا صافيك. هذه تجي في البيدون وتفرغو direct في الكاس، هذه حاجة مليحة هايله. شحال هكا؟ 35. 35000، 35000. وهذه تاع الشوفاج تاع ال tuyau، اللي عنده tuyau في الدار، sèche-linge جي تفتح. شنو هذا؟ sèche-linge جي تفتح، يجي في ال tuyau تاع الشوفاج. اللي عندهم tuyau يلصق فيه. Voilà، باش اللي يحبوا ينشفوا داخل الدار، لا لا لا، هادوك الحوايج خفاف ولا. صحتك. هاوليك sèche-linge صغير. واش عندك ثاني؟ هذه تلصق في salle de bain. هذه تاع salle de bain. واش هذه تاع؟ حطوا كي فيها تليفون، فيها des lavettes كدا. Voilà، هامليك تحبوا في الكوزينة تحبوا. تلصق هذه ماشي زعما. شوف، عندها وين تعلقوا وعندها وين تدخلوا. Par exemple lavette يعني لك وين تقطر من تحت، تجي مليحة ثاني الكوزينه. تجي فيها la brosse، هادوك الشيته تاع كوزينه، وفيها les lavettes، ولا تحبوا في ال salle de bain هاي لك فيها وين تعلقي وفيها وين تدخلي. هذه 25000، فيها les couleurs. هذا شغل motif يجي في زعما افتحوا لي تشوف les chambres d'enfants ولا. ها تجي عند ال prise. ها كاين prise. Même décor هكا في les chambres d'enfants ولا. وين شعل الطفل. Voilà، يجي هاي لك l'interrupteur وتلصقي هذا ديالك تاع السيليكون. شحال دار؟ دار 25. 25 الف. Dentifrice هذه. هذه وشنو؟ اللي تعبز dentifrice. هذه تلصق في الحيط وقيله تلصق في الحيط. وتدخلوا فيها tube تاع dentifrice و chaque fois تدوروا حتى تخلص القرعه. شحال هكا؟ 20000. 20000. وهذه السلام عليكم. تاع زروديه تاع الخيار. تاع زروديه تاع الخيار، دير هكا. شغل ها. شغل مبره. شغل شغل مبره، هاي لك في الكبير في الخشين وفي الرقيق. شحال دارت هذه؟ دارت 45. 45. شحال دار هكا؟ 30000. 30. كاين les tapis هكا. شحال les tapis منا؟ 25 هكا 25. وكاين هاد la qualité هذا شباب 80000. شوفوا كش داير هذا. وكاين تاع deux pièces، 3 pièces هذا ولا deux pièces، 3 pièces. شحال دار 3 pièces؟ 110. 110000. فيه plusieurs motifs عنده. Porte-sachets هذه. هادو ما كامل les tapis عنده اشكال. 140000. هذا 140، هذا 170. 140. فيهم 3 pièces. كاين les porte-sachets تاع جديدة. Très bien. هذه ثاني تدخلوا فيها les sachets وتخرجوا بالوحدة منا ولا من تحت تاع les sachets. نمدو هكا تبان. هاي لك تدخلوا les sachets كي تقضوا ولا يقعدوا لكم ساشيات تدخلوهم داخل وتخرجوا هذه منا ولا من تحت. Voilà، هذا sèche-linge ماشي واش شفنا برا، هذا موديل واحد اخر. هاوليك هذا هكا في الدار، الحاجة ما تتكرفس ما والو. في les cintres. شحال دار هذا؟ 430 وكاين تاع 380. 430 وكاين تاع 380. الفرق بين كاين فرق بيناتهم la dimension، la qualité ماشي كيف كيف. Voilà، هكا باش كي تشوفوا le prix عرفوا بلي كاين plusieurs qualités، كاين اللي يجي moins cher وكاين اللي يجي plus cher عليه، ça dépend على حساب la qualité. هاولي كيفاش يجي. هذه حاجة intéressante ثاني، هذه يديبوشيو بها المجيريات حاشاكم، كي تتبوشا مجيريه ولا تدخلي وعندها هذاك الدوري هذا. هاي شحال دار؟ شحال دار؟ شحال دار؟ 35000 هذه. 35000. 35000. كاين هكا طويل هاوليك شوفوا. D'accord، très bien. هكا يخرج كامل واش كاين. شوفوا يرفد même حاجة ثقيلة. فيه زوج مترات وكاين متر ونص. وكاين متر. وكاين متر. نتوما واش راكم حابين. هاوليك يديبوشي تدخلوا كامل هذا، وفيه هذاك اللقاط المسك. هاوليك voilà، هاوليك تاع البيض. هذه شحال دارت هذه؟ يدير 20. وهذاك اللي قلت لي débouché شحال دار؟ كاين 35، 45، 45 على حساب la dimension. صح. هذه تاع صلوبه. هذا كاش يلصق ال ventouse، ventouse هاي تفيسا d'accord بال vis. هاملي هذا يجي تحت الرجل تاع البيبان. هادو ما باش ما تقربعوش على الجيران. هاوليك شحال هكا؟ دا 18000. 18000، 18000. هاي ليك هادو الثاني كامل لي تاع التعلاق. هذا trois séries يجي على les côtés باش trois séries شابه. Très bien. قالك تاع la toile cirée باش ما تزغدش، باش تلصق، باش la toile cirée ما تبوجي شغل مساسك ولا شنو. خصو الكرفصه كاع trois séries على les côtés. D'accord. شحال هذه دارت؟ 25. 25000. تاع les bols تاع viande hachée صغيرة كبيرة. هاي ما تعيي روحك ما تكسري راسك. عندك اللي تاع les bols تاع viande hachée، عندك la boule كبيرة وكاين la boule صغيرة. هاي لي شغل بالمقص هكا ترفدي اللحم تاعك تغلقي عليها تخرج لك une boule. شحال دارت هنا؟ 35، 25. 35، 25. Voilà هادو ما هنا اللي يكاليو بهم البيبان. Voilà هذه تاع كساره ما بين وحده وحده. هذه باش ما تكرطيش كسرونه كي تحطي مقلة فوق مقلة ولا طنجره داخل طنجره باش ما تخسريش الماعن تاعك. عندك هذا l'article هذا، شوفوا كيفاش راه. شحال دار؟ 10000. 10000. فيه زوج ياك؟ فيه زوج ب10000. كاين تاع البلايه زوج ب10000. هادو يعلقوا فيها بلايغ ولا بالك بنتوفات كي تغسلوا ولا تدخلوا فيهم هاملك باش ينشفوا. انا نقول لكم عنده des articles بزاف بزاف شابين، وانتم لا كاش article راكو شايفينو ما وريتوش ولا بعتوه له وسقسيه ولا كاين ولا ما كاش. نعمل لك تاع الصابون كاين plusieurs. ها عنده les boîtes اشكال وانواع. Voilà هذه تاع بلايه. هذه تاني كي تغسلوا des ballerines ولا في البنتوفه الثاني كيما هذه. هاي البيبان. هذه تجي فيها deux paires هكا. Deux paires هاملك كي تغسلوا une paire، une paire عفوا. شحال دارت؟ تعلقوها شوف 10000 برك. هايك هذا بزاف بزاف هاي المنظم. Et voilà خواتاتي، كان هذا هو الجزء تاع نهار اليوم. نتمنى تكونوا لقيتوا واش تحتاجوا وشفتوا معايا واكتشفتوا اشياء ما كنتوش تعرفوهم، ونتمنى يكون فادتكم تاع الفيديو تاع نهار اليوم. مازال لقائي بكم يتجدد في فيديو اخر وتكمله في المحل. الله يبارك عنده بزاف des articles ما نقدرش نوريهم لكم كامل مرة واحدة اخرى، مرة واحدة عفوا. ان شاء الله المرة القادمة نكملوا les détergents اللي يخدمهم ونزيدوا نشوفوا المنظمات البلاستيكية ولا القجارات اللي كنتوا تحوسوا عليهم. نتلاقاو في ساعة الخير والسلام عليكم.